حضرتك يا فندم، انا طلبت ميك اب سواريه مش ميك اب عروسه. لا ماليش دعوه بظروفك، ادخلي اغسلي وشك. مساء الخير يا فندم. مساء الخير يا فندم. لو سمحت كنت عايز اسال على الباكج بتاع السواريه بكام. حضرتك سعر السواريه 450، لو انت عندك خطوبه 1500. تمام، هحجز السواريه. تمام يا فندم، ممكن اسم حضرتك؟ اسمي ساندي. طب اتفضلي يا فندم استريحي، وانا هجيب الميك اب ارتست تعمل معاكي. تمام. استاذه بوسي، في زبونه لسه داخله دلوقتي محتاجه تعمل ميك اب. هتعمل ميك اب ايه؟ هتعمل سواريه. طب تمام، هي فين؟ لسه داخله دلوقتي حالا. خلاص هروح اشوفها. بقول لك يا استاذه بوسي، الزبونه اللي جت من شويه طالب السواريه طلعت عروسه. ايه ده، انت بتتكلم جد؟ ده كانت قايله لي ان هي رايحه فرح. طلعت عروسه وما عرفتناش، اتصرفي انت بقى معاها. طب سيبها لي بقى، انا هتصرف معاها. حضرتك يا استاذه، دلوقتي انت ما عرفتنيش ان انت عروسه، وسعر العروسه 1500، انت اديتيني 450 جنيه بس. طب حضرتك يا فندم، انا طلبت ميك اب سواريه مش ميك اب عروسه. اللي اعرفه ان انت عروسه، لازم تدفعي سعر العرايس، يبقى كده احنا لينا 1000 جنيه. طب حضرتك دلوقتي انا معيش غير 450 على قد الباكج، ليه بتجبريني على حاجه انا مش عايزاها؟ انا دلوقتي ماليش دعوه، انا عايزه 1000 جنيه. طب انا يا فندم معيش غير 450 على قد الباكج بتاع السواريه، دلوقتي اعمل ايه؟ يبقى خلاص تخش تغسلي وشك. اغسل وشي؟ حضرتك انا معيش غير 450 جنيه على قد ظروفي، ظروفي كده. انا ماليش دعوه بظروفك، ادخلي اغسلي وشك. شكرا لذوق حضرتك، هقوم اغسل وشي. اتفضلي حضرتك. انا مش فاتحه سبيل يا اختي، اتكلي على الله. طبعا يا جماعه كل ده تمثيل، احنا بنمثل بس اللي حصل. طبعا كلكم عارفين الموضوع بتاع ايه، العروسه اللي راحت للكوافير وقالت لها انا عاوز اعمل السواريه، وبعد كده اكتشفت ان هي عروسه وقالت ما ينفعش، ده انت عروسه ما ينفعش تدفعي السواريه، لازم تدفعي سعر العرسان. طبعا هو ملكيش دعوه انا عروسه ولا مش عروسه، انا دخلت طلبت حاجه، سالت على سعر السواريه، سالت على سعر حاجه معينه، فانا طلع فانا خدتها، خدت خدمه معينه. انت مالك او انت مالك؟ انا عروسه ولا مش عروسه؟ انا عاوزه دي، انا عاوزه اللي يناسبني، انا ما معيش الفلوس دي، فازاي انت تخصبيني او تستغلي ان انا عروسه فلازم تجبريني ان انا ادفع ده؟ انتوا بتعملوا ايه؟ ايه اللي انتوا بتعملوه ده؟ فمش عارف بجد احنا وصلنا لكده ازاي، او الناس بقت كده ازاي، فده بجد مضايقنا كلنا ومضايق الناس كلها، الناس وصلت لده، مش عارف اقول ايه، مش عارفين نلاقي كلام تاني. فنصيحه يعني الناس كلها، بلاش تستغلوا الناس، بلاش يبقى كل همكم الفلوس، الماده اللي انا عشان دي عروسه اطلع من وراها اعلى سعر ادفعها زياده. طب انت مالك؟ انت مالك العروسه ولا مش عروسه؟ انا مش عاوزه الميك اب بتاع العرسان، صح وانا غلطان؟ لا صح، وكمان ما ينفعش، هي خلاص اتفقت على حاجه واديتك فلوسها، ما ينفعش ان انت تخليها تغسل وشها وتعملي معاها كده من غير انسانيه اصلا. مفيش ذوق يعني، ايه دين الذوق كده يعني؟ حرام ان هي تكسر بخاطرها في يوم هي اي بنت بتتمناك، مش من حقها، حرام قوي يعني. صعبت علينا قوي الحته دي بجد، وحبينا نعمل الفيديو ده عشان يعني بجد ضايقنا كلنا قوي. فانا مثلناه بجد، ما يعني مش عارف بقى يعني، مش جبنا كل التفاصيل، بس انا طالع بس عشان اقول الكلام ده وراه. ما ينفعش، ما فيش ولا ذوق ولا انسانيه ولا اي حاجه تخليكم تعملوا كده، ما تعملوش كده في الناس. طبعا. بس وربنا يهديكم.